سامي راح اسكن انا. يلا ايه هتورم كله. فيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم في كركوك. ايه شو اسم هاي المنطقة مالتكم؟ امام قاسم. امام قاسم. الاخر عنده عدم توازن وغواش عين. وهذا المنحل ماله. راح نعالجه. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي مال غواش العين مالتك تسقط عليه ابنك ايش عنده؟ شالك يشخر؟ ايه تشخير. هاي تشخير. مال تشخير. يا شاكي. زاد؟ لا. ايه زاد؟ ايه لا. بس مو قوي. ما نفع. يسعد؟ يسعد بس مو قوي. لا والله مو قوي. ما نسعد عمي. ما نسعد. لا. عشرين. ايه تعال قربه. هاي مال غواش العين. مال الشخر يشخر. ايه مال تفتح خشمه اذا خشمه مسدود. هسه على مال عدم توازن. باعوا. هاي على التوازن. هاي باعوا. هاي الفقرة الأولى تصير ورا الإذن. يا شيخ. ايه ايه البداية ما تمشي هاي حتى تخليك تشبع نوم بعد. والله ان شاء الله على والله ابو احمد اني هاي المشكله تأشر 3 شهور ما اقدر اسمع. هسه تشفرق من النوم مالك لو لا؟ والله الحمد لله اكو فرق بس شنو؟ بدي اقول بدي استخدم ما شفت؟ ايه تطلع بقى تطير بقى بس تطير طابت الابره. ايه وقف الفيديو الحمد لله.